والسلام عليكم، مرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هاد لا فيديو. معكم انا هنايا في الدي ام. المهم جيت بغيت نمشي للصيدليه ديال الدي ام. ايوا قلت ارى نعمل واحد الجوله هكذا شامله. تشوفوا معايا تكتشفوا معايا شنو كاينه الجديد ديال الدي ام. تبارك الله والصلاة على النبي، كاينه موجود الخير. على حسب راس العام كاينه الريغالوس فنين وكل شيء متحف وكل شيء. هو هذاك. شوفوا هادو الماسكات، الصابون، اي حاجه كيعملوا لها لومبالاخي ديالها وكيجيو فنين. وكاين الجديد وهادشي هذا كيكون غير في راس العام. شوفوا معايا هادشي هذا ديال البانيو كيحمق. كاين الرويحات وكاين المكياج، يعني كاين الجديد. غير هو دابا ما دايرين حتى شي تخفيض زعماك ولا هذا حتى يدوز راس العام. ايوا كما قلت لكم كاين هذاك الشيء متحف ومتول غزال. يا سلام. ها انتم اي حاجه دايرين لا يعني ديك على حسب الريغالوس هكذا ديال راس العام. وهنايا انا في الجهه ديال الدواء. مع بنتي كتمرض. شنقول لكم دائما مريضه عييت عليها بالدوايات والطبيب وهذا، وجدنا هنايا ناخذ شي دواء هكذا طبيعي. كاين هذا السيروم اللي وريتكم هذاك خاص بالسعله، كاين ديال العواول ايضا الصغار مبابس، وكاين ديال من 6 سنين لفوق. معدل من الاعشاب ومن العسل، وهذه ديال المناخر اللي كيكون هكذا منخرك مخنوق. كاين هاد القطره وكاينه هذيك الاخرى بحال في الشفاشه. المهم كاينه في هاد الجهه هذه اللي بغيتيها ديال الدواء. هذه الباستيات اللي ديال الحلق خاصه بالحلق، وكاينه بالنكهات معدلين من الاعشاب. هادو تا هما باستيات خاصين بالحلق. وكيف قلت لكم هادو باستيات كيتسفوا بحال الحليوات، كتعملهم فم كتبقى تسفهم. وصافي خديت لها واحد الباستيات ديال بروبوليس على شكل حليوات، وهما فيهم الفيتامين سي والبروبوليس خاص بالعواول. وخديت لها واحد السيروم ديال الاعشاب والعسل، هو ثقيل بحال العسل. وهادشي اللي كاينه. خديت له واحد القطيره ديال المنخر. يعني ما بغيتش نعطيها الدواء بزاف، حيت دوزت سيمانه وكتبان لي يعني الحاله ديالها ماشي هذا. صافي وقفت للدواء اللي خرجوا لها الطبيب، وبغيت نعطيها شي حاجه هكذا طبيعيه. وهادشي اللي كاينه البنات. المهم كما كتشوفوا كاينه الجديد. وكل شيء مزيون. وهنايا الرويحه ديال دي ام غزالين، راهما كاينه يعني رخاصين وكيشابهوا الماركات عالميه. وشوفوا الشموع. يا سلام. كاينه الشميعات اللي كيكونوا هما ناتورال، كيطلقوا نسمه غزاله في الدار. كاين الانواع ديال الشموع هنايا في الدي ام. وكاين حتى القشيعات هكذا اللي خاصين المهم بالطابله ديال راس العام. كاين السيربيتاس، كاين الديكورات. المهم هادو ديال البانيو، هاد البومباس ديال البانيو فيهم واحد الريحه غزاله فنه. كاين هاد الورد، كاين هاد الخزامه، كاين المهم مزيونين. كاين ديال الكوكو. كما كتشوفوا هذا هو الجديد ديال دي ام. خرجوا هاد العكوره هادو. واي حاجه يعني كيديروا لها اللومبالاج ديالها. هادو من هاد الماركه ديال لوريال، دائما كتكون غاليه.
هادو العكورة ديال لوريال. حتى هادو من الجديد ديال اللي خرجوا، وهادو الباليطات اللي خرجوا هاد المره هادي. وكيف قلت لكم كاين هاد الشميعات هادو ديال معدلين من الشمع ديال النحل، هما طبيعيين. وهادو اللي هنايا كاملين من مواد طبيعيه فيهم الريحه مزيونه. ونمشيو لجهه اخرى. شوفوا المكياج، الانواع ديال المكياج موجود هنايا في تي ام. وهاد الجهه هادي كتعجبني هنايا. هاد البرودكتو الصغارين كيكونوا بنص الثمن، كيكونوا صغارين، هما ديال الصفر اللي كتقدر تطلع معك في الطياره. ولكن انا كيعجبوني، كان يعني قبل ما نجرب شي حاجه كناخذ غير صغيره، وإلا خرجت لي مزيانه يعني كنجربها، عاد كنزعم على الحاجه كبيره كذا. كتجيني مزيونه ديك القضيه. وهنايا الجهه ديال الديكورات، حاطين الشموع وحاطين زعما كديك فين كتعمل الشمع، كاينه بالاشكال، والاشكال ديال الشموع، الاشكال ديال الديكورات ديال فين كتحط الشموع. وانتم كما كتشوفوا يا سلام داكشي غزال. والطويصلات هادو مزيونين وماشي غاليين، طويولين فيهم الشكيلات. كاين اللي كيديروا ب3 €، كاين اللي كيديروا ب4 €. المهم خديت من دي ام الدواء اللي قلت لكم، خديت السيروم، خديت باستيات اللي كيتسفوا، خديت تقطيره ديال النيوف، وخديت واحد ما عرفتي ديك اللقطه كيفاش ما صورتهاشي. خديت واحد ديسودورانتي لا لاحظتو كانت في يديها زيته، كتحمقني هذيك. كناخذ من هذيك النوع ولا واحد النوع واحد اخر. مره اخرى ان شاء الله يا ربي نشاركها معكم. وكتجيني فيها نسمه، بل هي فيها النسمه ديال لافي بيل. غزاله يا البنات، فنه ورخيصه، انا ما كتخطانيش. والمهم دخلت من هنايا الفولفورت، حيت هما جاو قدام بعضياتهم. فولفورت دي كيك و كوفلاند، المهم جاو قدام بعضياتهم 6 سفين. وكاينه حتى الدي تماك. وكما كتشوفوا عاوتاني كاينه الجديد، كاينه القشيعات والديكورات كيحمقوا. شوفوا هاد الصينيه هذه فنه، فيها ديك النقش عربي والديكورات يا سلام. وانا كنحماق على شي حاجه بحال هكذا الديكورات، وكنظن ان ننسى كاملين العشق الابدي يا اختي. بحال هاد البلايص كيطلعوا المورال وكيخويو الجيب. واخا كان عيا ما نقول غندخل عين تنزه، يعني اللي ما شريت تنزه والو يا البنات. كنقلقه هذه رخيصه، هذه مزيونه، هذه ملي كنمشي لاكيس راه كنلقى المفاجاه. المهم البنات، كاينه هاد التسوينيات طوالين هادو ثقالين البنات، وعجبوني فنين. كاينه خويو ديالهم. وخديت صينيه دايره اللي دايره بحال النحاس، هي واحد ديكور وصافي. شوفوا هاد المرايات هادو حمقوني البنات، غزالين. هاد البلاصه هادي خاصه بالمكياج، بكل ما يخص هكذا العنايه بالبشره. كما كتشوفوا هادو راهم خرجوا جدادين، هادو كيمشيو بالبيلات، كيعملوا لك المسخ لوجهك يعني هذا، وما كيديروا بوحدهم. وكاينه هذيك اللي كديرها بيدك. انتم كما كتشوفوا كل ما يخص المكياج والعنايه بالبشره والمنظمات ديال المكياج
كل شيء هنايا وبأثمنة جد مناسبة. كما قلت لكم البنات صافي عملت بكم دويره وخديت داكشي اللي خصني ناخذ. وكنتمنى يعجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الاحباب والاصحاب باش تعمل فائده. ولا عندكم اي استفسار خليوه لي في الكومنتاريو. كنجاوبكم على جميع الاسئله ديالكم. اللي اول مره كتشوف القناه ديالي فضلا وليس امرا اعمل اشتراك في القناه باش توصل بكل جديد. خليتكم في امان الله حتى فيديو اخر. السلام عليكم.